ممر السعادة شباب. رايحين للطيارة. انا والولد. ممر السعادة. بس باع المنظر، باع المنظر، لول لول ذيك الطيارة. مو تدرس بالمطار؟ تن ترت. السلام عليكم. رقم 14، هاي الارقام اللي فوق اقرا. تمام، تسلم. هسه الا يم الجناح، مو خوش مكان شباب. لتجنب إعاقة الممر، نرجو منكم التوجه إلى صف المقاعد لتحسين أمتعتكم. حلو، عجبتني. شكرا لكم. بس والله ضيقه هاي الطياره، ضيقه، عبالك هاي النيسان والله. شوف. Gentlemen, welcome on board. والله كية هاي. May I have your attention, please? شوف ضيقه ورجلي طاخات. In the aisle, لا we شوف انا kindly قاعد ask you to انا ما step قاعد to عدل. the seat row to stow your belongings. والله يا اخوان مكانكم خالي، تمنيتكم وياي. هاي طقه هيجي، انا تجي فد شوي المواجيل. خل اشوفكم، هاي مال اجراءات السلامه، يعلمك عليهن، يقول لك اثناء الاقلاع واثناء الهبوط لا تستخدم موبايل، بلوتوث، سماعات، كاميرا، حاسبه، بلاي ستيشن، اي شيء. هاي من تختنق الاكسجين، هاي هنا فوق، هاي هنا مال الاكسجين. حلو، عجبتني. هاي اذا يقول لك اذا صار شيء لا سمح الله بالطياره، هنا اذا الطياره غرقت. أهلا بكم على متن الطائرة. اكو افتراس مقارب. أرجو الانتباه من فضلكم. تكون هادئ. بقى يقول لك اذا الطياره وقعت بالمي، هنا اذا الطياره وقعت بالصحراء، هاي باب الطوارئ هاي. لا تصور رجاء، نرجع. هاي تفتحها وتنزل على الجناح. هاي من هنا تنزل وسلم لي. ربطنا الحزام شباب، طفوا الضوء، راح نقلع. شغل المحركات، داسلها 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 داسلها. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. طرنا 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 طرنا، أقلعنا. bye bye بغداد. هذاك بيتنا يابا، ذاني قامت تنسد. هاي مو خوش سالفة. بعض باب الجو يابا، با شلون نزلنا. يوبو علي وياك، علي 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 علي، با شلون لوفها بينا، با شلون لايفه نزلها. ما يبين عندكم بالتصوير، بس هسه احنا هيك معوجه صفح. بقى السيارة ذيك، بقى السيارات نقاط الجناح شلون تتحرك مني يلوف. شوف شوف راح يلوف، راح يلوف. استوها لافت، انفتحت وانسدت. شوف بلكت تنفتح وتنسد. كون يلوف شوية شوية، اكسرها. يلا شوية بس شوية هيك، خاطري شرفك. هذا نهر دجلة، كنا حية، ما ببالك حية. سبحان الله، فوق الغيم طايرين هسه احنا. الغيم ببالك شلون قطن. سبحان الخالق، محمل مطر، عبالك ثلوج، والله عبالك قاع شلون ثلوج. شباب مو عبالك قاع، هاي غيوم. طلعت الشمس. شلون منظري؟ ربكم شلون منظر الشمس ويا الغيوم. يا اخوان، هاي مو القاع، سبحان الله يا اخي المنظر. اذاني مسدوده، ما اسمع، ضغط كلش، طايرين عالي. شوف شوف، هذا مال جناح، مال جناح. هذا شلون راح يتحرك من يلوف. هسه هو لايف على اليمنى، من يلوف على اليسرى بعد شلون راح ينفتح. شوف شوف، هذا هسه راح ينفتح. سوى لايفها على اليمنى بعد. فشنا شو ما انفتح؟ ضربت بوري شباب. والله قبل شوي شفته انفتح، والله العظيم قبل شوي شفته انفتح. يلا يا شباب، مسحوها بوجهي بعد الغيوم، خل نغير الموضوع. اجى الاكل، ايش تتوقعون؟ تعال خلينا نشوفه سوا. بما انه طرنا الصبح فجابوا لنا ريوق. هاي كيكه مبينه، هاي صمونه، وهذا عصير. هنا عندنا جبن وزبد، هذا الزبد وهذا جبن مثلثات. عندنا بورقايه وبورقايه ثانيه وقطعه مال دجاج. هنا زيتون وجزر و هذا شنو هذا؟ ما اعرف شنو هذا. المهم، وعندنا بعد فد شيء نكتشفه سوا. هذا. وهذا بيض. هذا هنا حواشيك وكلينس وهاي السوالف، بس هذا بيض. تعالوا خلينا ناكل واعطيكم رايي. هاي شنو هاي؟ بورك بارد ثلج، صوت طيب بس بارد. هاي شنو هاي؟ بورك جبن، بورك جبن، هذاك لحم. هاي دجاج مبينة، زيتون. والله طيب. هاي شنو هاي؟ هاي دوختني. طماطة، طماطة، والله طماطة. هاي قدوته، هاي طماطة. والله طيب طيب طيب. ناكل ونكمل اكل ونشوفكم مطار المدينة.